بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حق قدره صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم حق سورة لم نشرح بسم الله الرحمن الرحيم ولم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ولم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب حق سورة الإخلاص بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد حق سورة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حق قدره صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم حق قدره لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حق قدره صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا وهاب يا وهاب
وهاب يا وهاب يا وهاب يا وهابك يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا قاضي يا الهجار يا قاضي يا الهجار يا قاضي يا الهجار يا دافي البليات يا دافي البليات يا دافي البليات يا هل المشكلات يا هل المشكلات يا هل المشكلات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا منزل البركات يا منزل البركات يا منزل البركات يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات يا رفيع الدرجات يا رفيع الدرجات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا دليل المتهيئين يا دليل المتهيئين يا دليل المتهيئين يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين ربي إني مغلوب فانتصر ربي إني مغلوب فانتصر ربي إني مغلوب فانتصر يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين حديث كلمة توحيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني بسترك الجميل اللهم
واسترني